نفسك، تحب الناس هكا ولا انا غلطه؟ يعيشك شهادة نعتز بها أختي سرور ربي يفضلك. بصحيح هو حلم بدا من الصغر وبدا يكبر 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 حتى لين معناها تحقق الحلم هذايا. الحمد لله هي بدات كهواية كما قلت لك. أنا بديت من الصغر تحملت المسؤولية. من عمري 8 سنين دخلت للكوجينة. ماما الله يرحمها كانت ديما تمرض وترقد في السبيطار. أنا الكبيرة في البنات في دارنا، أنا اللي نتحمل المسؤولية. باش نحكي لك معناها اكزامبل معناها صغير اللي يخليني كيفاش معناها بالحق معناها تحملت مسؤولية كبيرة وأنا في العمر هذيك. ماما راقدة في السبيطار وبابا جاب لي دجاجة وانا ما نعرفش نقصصها الدجاجه هذيك. قعدت ننظر لها ونبكي الحقيقه كيفاش باش نقصصها وكيفاش باش نطيب الفطور وماما باش تطلع معناها لازمها تلقى الفطور حاضر. خليت الدجاجه قعدت ننظر لها، ماما تعطينا الباي الفلاني كيف من هكا، ماما تعطينا الباي الفلاني كيف من هكا، حتى لقيت روحي قصصت الدجاجه كامله وسي بون وطيبت كسكسي وما طلعت ماما من السبيطار اللي لقات الفطور حاضر. هذه اول معناها حاجه صارت لي معناها في حياتي. نذكر انت في عمر 8 سنين وقتها؟ أنا في العمر 8 سنين. ومن بعد بديت بشوية تعمل لي كارنيت تقيد لي فيه لي ريسيت. هذه تطيب هكا هذه تطيب هكا حتى لين بشوية كبرت معايا الموضة وقعدت كيف ما هكاكا بشوية حتى عرفت عملت عائلة. من بعد جتنا فكرة حلينا جروب على الفيسبوك لما سيت صنيفة. انت واختك؟ انا اختي ورام على الفيسبوك حليناه هكيك. راهو معناها معنا حتى غايه ومعنا حتى شيء ندير هي قاعده قالت علاش لا ما نحلوش احنا زيد جروب ونوليو حتى احنا نهبطوا وصفات وكل شيء نفيدوا العباد. راهو حلينا جروب بدينا باللي فامي بالاصحاب بالاقارب شوية حتى نصلي عن بيتا والجروب فوق 160 ألف عضو نصلي عن بي. لقينا فيه محبة الناس هيك الكبيرة معناها حبتنا العباد بصفة غريبة. بدينا بوصفات هكا بسيطة، خبزة ياغورت خبزة جاتو كعيدات كريب فهمتي. بدينا بحويجة بسيطة على الآخر حتى لين نصلي عن بي قدرت فينا الموهبة. من بعد في يوم ما هكا تغرمنا بالتصوير ولينا نصوروا دي فيديو ونحطوهم غرام وبرا رحنا ما عندنا حتى معناها غاية معناها كونك باش تقول باش نربحوا منها فلوس ولا حاجة. ما عندنا حتى غرام حتى فكرة اللي يكون فيها فلوس، جيت هكاك احنا غرام وبرا. حتى في يوم من الأيام أنا متعدية من جيت في ولدي من المدرسة نتلاقى أنا ولد عم راجلي. بالمناسبة نحب نقدم له حتى هو تحية خاطر هو اللي معناها السبب اللي فيه أنا اليوم. لو كان مش هو راني انا ما نوصلش. حتى هو راهو عنده قناه زاد على اليوتيوب مواقع بلا حدود. حتى هو قناته تحفونه. قال لي علاش قال لي لي فيديو اللي تهبط فيهم على اليوتيوب اسكو تاخذ منهم فلوس ولا؟ قلت له لا يا اخي هما ياخذوا فيهم فلوس. قال لي مالا يا ما نعملوا حاجه نربحوا منها حاجه ولا ما نعملوش. هذا التكتيك الصحيح. يا واحد يعطي وقته وياخذ المقابل يا مش لازم معناتها خاطر هذا مش لازم. قال لي خاطر انت تتعب وتشقى في الفارغ معناها تولي حكايه فارغه. يا اما نعملوا حاجه ندخلوا منها معناها فلوس سينو مش لازم منها. قلت له على الضالين يمين معناها على يديك الحج. الحقيقه انا ما نعرف حتى شيء معناها فهمتي ما عندي حتى معناها. هذا عاونك برشا. شنو اسمه؟ نعم قلت لي ولد عم راجلك. ولد عم راجلي اي شو اسمه؟ مراد اللومي. سي مراد نتاعو مواقع بلا حدود. نسلم على سي مراد ونسلم على الناس الكل اللي تحب الخير لبعضها واللي تحب تشجع بعضها. يعيشك من فضلك ربي يعيشك. دونك فوالا عملت القناه نتاعك على اليوتيوب. مشيت بشويه بالحق راهي قد ما نحكي لك يا سرور فيها تعب قولي تكذب من دون شك. خاصة البريود الأولانية. تخيل أنت يجيك رمضان في شهر أوت وسبتمبر معناها السيرية سخنة نهار طويل عطش وأنا نصور 3 و 4 فيديو بار جور ونهبطهم في اليوتيوب. معناها تخيلها أنت تصوير مونتاج تهديد هذاك الماعون ما نحكيلكش وما نوصفلكش على الكوجينه كيفاش تولي وكيفاش معناها تعب ونوصل. علاش باش حبيت نكبرها القناه خاطر تحب لها معناها خدمه بالباهي صحيح باش توصل بالحق. خابت وشقيت والحمد لله لقيت. انا اللي استفزني في الفيديو كما اي فيديو اخر ان كيفاش خرجت للناس وقلت راني فما مرابيح من اليوتيوب ونشجع كل امراه عندها حلمه وتحب تعمل حاجه فازي راهي تنجم.
نجم توصل. نجم توصل اي حاجه انا بديت انا من الصفر من لا شيء الحمد لله يا ربي. بون انا ما نجمش نعطي معناها مونطون قداش نهبط فيديو باش ناخذ منه نربح منه فلوس. لا راني ما نوصل نهبط ريسيت لما انا نجربها وحدي. إن نجحت راني نعطي نفيد بها غيري. اذا كان ما نجحتش راني ما نهبطهاش معناها ما نغرش بالعباد. فهمتي؟ واضح. حاجه متاكده منها 100% وتجربها وما تعطينا كان حاجه كونفيرميت. نجم حاجه تعطينا على الطاير هكا؟ على الطاير نعطيكم حويجه على الطاير. احنا تو في وقت موسم البرتقال اللي نحب نعطيكم خبزه لين احنا متعودين بها، خبزه لين عاديه. انا اليوم مش نعطيكم خبزه لين بتعمل كاكاو. حاجه بنينه خارقه للعاده خفيفه. الصور نبعثهم لك وتنجم تهبطهم ويشوفوا الصور ونعطيكم الريسيت زاده بير فيديو مصوره وتجربوها وان شاء الله تنجح لكم يا ربي ان شاء الله. تنجموا تقيدوا معايا المقادير. ايوه حرابه. ايوه الكيل نتاعنا اليوم باش نكيلو كيس الديراليكس. ما نحبش نقول لكم 100 ملي لتر ولا حاجه خاطر ما فما شكون ما عندوش باش يكيل. كيس الديراليكس العادي هذاك اللي يلزم هذاك اللي نشربوا قهوه من القهوه ونروحوا به للدار. هذاك هو ياخذوا كيس زيت نباتي. كيس حليب. باش ناخذوا 200 غرام سكر ما يعادل 8 مغارف ماكله. ايوه. باكو سكر فاني. باكو خميره مرطبات. كيس ونص عصير نتاع لين. 250 غرام فارينه. 3 مغارف ماكله كاكاو. وزوز مغارف قشور لي. زعما يعطيو هكا الكاكاو مع الليم تعطي حاجه هكا بنا. انا نعرفها في الشوكولا نعرفها مع الليمك ساعات تحس حاجه. نجربوا تعطيها نكهه غير عاديه. هذوما الكل تخلطهم مع بعضهم ولا كيف ما العاده معناتها العظم وسكر؟ لا انا مش نعطيك الطريقه. باش تحط العظم مع السكر مع سكر الفانيليا. تركزهم بالركازه اليدويه مش لازم ركاز كهربائي معناها ما تطلبش منك ركاز كهربائي. تركزهم مع بعضهم. كي تشوف انت هذاك السكر سيزيد وقتها تبدا هذيك الكيس نتاع الحليب تصب شويه وانت تخلط لين تكمل الكيس كامل. من بعد كيف مع كيس ونص نتاع العصير نتاع الليم انت تخلط وانت تصب شويه لين تكمل الكونتيتي نتاعنا. لهنا تحصلنا على خليط سائل واكوتي. وناخذ بول واحده اخرى نحط فيها هذيك 250 غرام فارينه. 3 ملاعق اكل نتاع الكاكاو وباكو خميره المرطبات. تري بيان. ومعاهم هذيك الزوز مغارف نتاع قشور البرتقال. ممتاز. حطيناهم كلهم مع بعضهم. ناخذوا صفايه ولا غربال ولا حاجه نصفيو به فوق هذاك الخليط السائل اللي تحصلنا عليه ونحرك بشويه ديما بهذيك الركاز اليدوي لين يتجانس الكل. تتبقى لنا في المكونات نتاعنا هذاك الكيس نتاع الزيت. نكملوا نصبوه بشويه ونخلطوا نصبوا بشويه ونخلطوا لين ما تحصل على خليط متجانس. انا كيف بديت نحضر في الكيكه نتاعي يلزمني نحط الفرن نتاعي يسخن. الفرن نتاعي يلزم يسخن على 180 درجه. لو طون اللي انا ركزت وحضرت المكونات نتاعي كل وحضرت الكيكه نتاعي نلقى الفرن يسخن ندخل الكيكه نتاعي الطيب. ما صبيناها في المول ندهنوا المول نتاعنا بشويه زبده ونرش عليه شويه فارينه ونحط فيه الخليط هذايا اللي تحصلت عليه. والتزيين يقعد اختياري كل قدير وقدره معناها ما نجمش نفرض عليك شنو بالضبط معناها مش تزينها باللي تقدر انت وباللي تحب انت. دخلها تزيد على روحها حكايه 20 دقيقه انت والفور نتاعك وتخرجها صحة وبالشفاء. يعطيك ألف صحة وعافية وربي يفضلك الأولاد. ديما مدلتنا لبنى قطاطة نحب نشكرك برشا. يفضلك العائلة الكل يفضلك الأولاد. فرحت برشا بالبساطة اللي توصل من صوتك بطيبتك بحنيتك. أنا ما نعرفكش أما من صوتك نجم نعرف عليك برشا حكايات. نشكرك برشا. اي قالت لي عفيفه نعرفوها ديما تجي ضيفتنا. انا الحقيقه ما شفتكش فاس شريفه وريم بعصيده نوجه لهم التحيه الاثنين. انا نعرف تحيه. حتى انا نوجه لهم التحيه. ما نعرفكش فاس معناتها نقصد ما نعرفكش ما شفتكش قبل. نعرفها ونبعث لها تحيه حتى عفيفه تحفونا ونعرفها زاده وتعرفها هكا. بعثت تحيه وهي باش تبعث لك زاده تحيه في المباشر لك انت وكل مستمعينا الكرام.
وصلت. يعيشك يعيشك. شكرا ليك، نهارك طيب. كلمة ثالث نحب هكا حاجة تفضل. صغيرة معناها، نحب أنا معناها نحب نوصل كلمة هكا، نحب تكريم الماما هو سبب دعاء الخير نتاعها، الله يرحمها. الله يرحمها وينعمها. ما بكيتني امس وتحب تبكيني اليوم. الله غالب. شعمت لك يا لبنى، شعمت لك. امس كلمتك وتقول لي 8 سنين تدخل كوجينه وامي مريضه، دونك تفكرت برشا حكايات. اليوم تعاود هكايا. ان شاء الله ربي يرحمها وان شاء الله خير. هذيك هي الدنيا. فضلك ربي الاولاد ان شاء الله، وربي يرزقك الصبر عليها كهو. نهارك سعيد. يعيشك لبنى في الامان. ثامر حسني نرجع.